تبع ماما، وشايفين قديش احنا صرنا عايشين يمكن سنة بأكتر من سنة بهالصدمة اللي أمي مرقت فيها، وكلياتنا عايشين معها فيها، لأنه كلياتنا بنحس فيها، لأنه هي الأكسجين والهواء والتنفس والدقات القلب اللي كل أهلها بما فيهم أمها وأخواتها وأولادها وأصدقائها وكتير من محبينا عايشين معها، لأنه هي ست عظيمة. وكلياتنا حاسين بألمها وبصدمتها الكبيرة، لأنه هي عطاءة كتير. انتو لازم تعرفوا انه ماما عطاءة لدرجة يعني عدت فيها الإنسانية، يعني عطاءة لدرجة انه هي بتعطي أكتر من قدرتها. يعني الناس بتعطي على قد قدرتها، ماما بتعطي أكتر من قدرتها، والله بضله بيزيد. بس أنا حابة أقول إنه أمي كتير تألمت، ومن حقها إنه هي تعبر، وأنا فخورة إنه هي عم تعبر وعم تطلع اللي جواتها، لأنه أنا بخاف عليها من كتر الزعل ومن كتر إنه تكوم الشي بقلبها يصير لها شي، لأنه هي أغلى من أي شي بالحياة، وأغلى من كل هاللي بالصورة وكل يعني مو بس عندي وعند أهلها، بس عند الدنيا كلها اللي بتحس واللي بتعرف، وعن كل ست تألمت وبتعرف قديش الخيانة وخربان البيت وولاد صغار ينتركوا من غير أب، هذا شيء كتير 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 بشع. وإنه ناس توقف لوحدة هي سبب خربان البيت، هذا بس بيورجي مبادئ اللي صارت متداولة بهالزمن.